شباب ذول ما يفيدون. ارجع عدنان درجال، ارجع سيف سعيد، ارجع احمد راضي، ذول ارجعهم، ذول الزلم الخشنه. شنو جايبين لي اطفال ما يعرفون؟ يعني صراحة انا ما اريد اسيب، يعني صراحة ذول. يعني علاء عبد الزهرة ما يفيدك؟ يا اخي علاء وينه علاء؟ يونس محمود. يونس، اي صح، يونس احنا نسميه. يعني يونس محمود احنا جاب لك نسميه كاس آسيا. انا حاجيك. فوز. انا اخوي، احنا نسميه يونس الهارف الذيب. عفوا. يعني احنا يونس لا، يونس يعني ما ناكرين. لا، مزين ومرتب، لا. والله الشباب كلهم ما نكر. لا، مثل هسه علاء عبد الزهرة ومثنى، ذولا احنا يعني وين الاصالة العراقيه؟ احنا يعني شباب بالشعر يا اخي، شباب هاي بعدين انت المدرب جايبين مدرب اجنبي. يا أخي. طبوا له 11 لاعب، شنو 11 يا لاعب؟ اخي هي موضة عندنا احنا. شنو موضة؟ كم يعني كل الشباب. اخي شنو، عوف الشعر، الساعة هاجيك على المدرب، انت لا تقلب، روح مع الوالد. طب له 11 لاعب يا اخي، قل لهم 11 لاعب، قل لهم 11 لاعب، طب له 12، طب له ابو 14. جاسم، ابو جاسم، وقف. يا اخي. يا اخي ما يصير، ما يصير. كل شوي. والله جاي نحرق لا، لا. جاسم يا اخي، والله يا صراحة انا حرقان. طب له 15 لاعب، طب له 14 جول، انا اخلي بالجول جول، مو جول واحد. أنت مو عمي عمي، هسه احنا حديقة هل مخلي اربع حراس، اربع حراس بحديقه. حديقة كبيرة بس هاي ساحة. خمس طوبات، خمس طوبات، خمس طوبات. ترى اليابان الغولة، اليابان غولة باكر. يا اخي أنت فريق. اقول لك الباصات هاي شورتاتهم ما نريدها، الباصات ما نريد، نريد سراويل، عوائل تتنوع. وينك هيك حكي؟ لا، نريد سراويل، احنا جايين. جايين احنا عارفين. وينك؟ انت من الساعة تقول اريد عمو أريد بابا. عمو بابا مدرب يعني عمو يرجع. بابا هو كان يلبس الشباب كلها. لا لا لا، عمو بابا قال لكم اعلام. لبسان اعراض لبسان. قالوا ميت، كذب، ما ميت، كذب، ما ميت، عدل. طلعوه لا لا لا، عدل عدل. ملعب الشعب يا لا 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 لا. ملعب الشعب باني طابوقات يقولوا لك حتى تحكي صديق. يا اخي لا. عمي عم بعد الشباب، هذا الشباب عمو بابا ترى عدنان درجال رجع شو ملعب على عدنان درجال غير جاي يدرب قطر. يا اخي عوف قطر، نعطيه فلوس، شنو قطر يا اخي؟ نعطيه يلعب لنا. هاي راضي الشيش وين راح؟ عمو بابا وين راح؟ هسه تقول له ميت، عمو بابا يموت، تحكي صديق كذي. اخوي هسه احنا ما نطول عليك، باكر طب له جول شيين ثلاثة على مو يسدون شو اسمه، ماكو ننزل بسلاحنا وعلى الوالدين اللي يجب على المنتخب. مو وضعية والله مو. شنو مو وضعية من جانبكم انتم؟ تقول دينارين. يعني اللعبة حتى لو عندك بالعراق تقدر مثلا انت تقول انكض وين اسلحتك الإشكال؟ وين وانتم وشيوخ عشائر تودون شبابكم. قطر ما نقدر نروح له، خلها ببالك. نودينا قوام. على بحر كنا نروح. نقامه. قام ذا ما يجرى، هو فايز شكو يريد يجي جاينا، واستراليين ترى كيكيه استرالي ما تقدر.